يلا يلا يلا. ما اخوه خطيه بابا، ما اخوك ليش تجي عنده؟ اريد انا نريد. عمو مو عندي. قوم احكي وياه تراضيه، قوم راضي. مالي تقدر وعلي اعرف يلا. قوم راضي، قوم راضي، قوم راضي. ليزر شنو شو تسوي بهذا؟ راضي سجاد بوسه. ما اريد ما انا اعرف. راضي سجاد. راح تحرق الجوزه، الجوته راح. تعال احكي احكي، تعال احكي على البث المباشر، تعال. تعالوا لك حرقتنا. وي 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 وي. والعباس لو مو ابوك، والعباس لو يصير ماي، والعباس لو يلا. تعال ابغى 500 دينار ما يعطيني. تعال خلينا نسوي هاي، نسوي هذا المقطع ننزله عليه. مشاهدينا الكرام، هذا اصغر طفل عندنا، هذا هيك يسوي، خلي يشوف العالم. مشاهدينا الكرام، هاي تربية جيل 18 2018. خلي يشوف امه، خلي يشوف. اطلع. الباب اتكسرت، خلي يشوف امه. اطلع اطلع. تعالوا راضيكم، تعالوا. لا ما اريد ما اريد. مو كسر طيارتك. تعال يمي، تعال. ما العباس اليوم ما رخصنا. هذا الجبان خاتل هنا. ها مشاهدينا الكرام، اجى سجاد، اجى سجاد كان خاتل بالمرافق. ليش؟